السلام عليكم، كي داير اخوتي؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ جبنا لكم اليوم الشقه، واحد الشقة قريبه للشارع مشمشه. الشقة هذه فيها 84 متر والثمن ديالها 50 مليون قابل للتفاهم، فيها الدعم ديال 7. غندخل على بركة الله نشوف الشقه. هذه الشقة في الطابق الاول وفي الطابق الثاني، كتواجد في الطابق الاول وفي الطابق الثاني، يعني كان شقه في الطابق الاول وكان شقه في الطابق الثاني. بالنسبة لكل طابق كي في جوج ديال الشقق، كل طابق في جوج ديال الشقق. هذه هي شقة وهنا الشقة الأخرى. هذه الشقة اللي المساحة ديالها 84 متر. ندخلوا على بركة الله نشوف الشقة. كندخل كنلقى المراح هنا، ها هو المراح. المراح هنا كاين بيت نعاس فيه الحمام. هذه الشقة فيها جوج حمامات وفيها 3 البيوت، فيها كوزينة ومرح وصالون وبالكو. هنا الحمام ديال بيت نعاس، ها هو الدوش. ها هو البيت، بيت نعاس. هذا الدار فيها première deuxième وسفلية. هذه الشقة كتواجد في واحد الدار فيها première deuxième وسفلية، كل طابق فيه جوج ديال الناس، فيه جوج شقق. هذا المريم، أول مرح، مرح كبير تبارك الله. شقة مفينية، مفينية زوينة. هنا كاين البيت الثاني كبير تبارك الله، البيت الثاني مشمش حتى هو، وفيه بالكو، بلاصة ديال التلفازة، صباغة ديال الخيال في الدار كاملة. هذا بلاصة ديال الشوفة، هذا هو البالكو. هنا كاين الصالون، اللهم بارك، الصالون كبير، صالون كبير ومشمش مزيان، والدار مفينية تبارك الله. صالون، وهنا كاين الحمام، الحمام الثاني هذا. هذا الحمام الثاني ذاكر بالمراية ديالو. وهنا كاين الحمام. هذا البيت الثالث، هذا البيت الثالث هنا، البيت الثالث. وهنا الكوزينة، بلاصة ديال الثلاجة، فران، لاهوت، بلاصة ديال الماكينة ديال الصابون، بلاكارات، صباغة ديال الستيكو في الحيط. بالنسبة للشقة هذه نعاودو مرة أخرى، هذه الشقة فيها 84 متر والثمن ديالها 50 مليون قابل للتفاهم، فيها الدعم ديال 7. بالنسبة للشقة هذه فيها 3 بيوت، فيها جوج حمامات، فيها صالون ومراحل وكوزينة وبالكو، مشمشة مزيان تبارك الله. الدار هذه فيها سفلية، première، deuxième، كل طابق في جوج ديال البارتمات، في 2 شقق كل طابق. هذه الشقة ديالنا فيها 84 متر والثمن ديالها 50 مليون قابل للتفاهم، فيها الدعم ديال 7 وقريبة الشارع. اللي عجباتو يتواصل معنا، غنخلي لكم النمرة ديالي، فيها واتساب، فيها مكالمات، فيها كل شيء. اللي بغى يتواصل معنا مرحبا به.